السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده بقى هعمل لكم الترمس لكل عشاق الترمس اللي بيحبوا يقزقزوا وهم قاعدين قدام التلفزيون. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي، سادة وبالدقة الحلوة دي اللي احنا شايفينها. يلا بينا نشوف الوصفة. دلوقتي احنا جبنا الترمس ونقيناه كويس ونقعناه في مية كده. هو متنقع من الساعة 4 لحد الساعة 10 بالليل. هغير عليه المية يعني دي اللي انا نقعته فيها. بصوا دلقت المية اللي كان متنقع فيها وحط له مية نظيفة، وهعمل الحكاية دي كل يعني ما اخش المطبخ كم بعد يعني ساعتين 3 كده تغيري المية بتاعته لحد تاني يوم عشان نسويه تاني يوم على طول. كده احنا خلاص هو اتنقع، هنحطه بقى في الحلة. ده كده تاني يوم الساعة 4 برضو العصر. احنا منقعينه من 4 امبارح لحد 4 النهاردة، وبنغير عليه المية. كده احنا ملينا مية عليه، مية نظيفة، وولعنا النار. هنسيبه بقى لحد ما يغلي خالص. بصوا زي ما احنا شايفين كده هيغلي جامد كده، ونروح مهديين النار ونسيبه بقى يستوي مع نفسه. هياخد على الاقل ساعة ونص ساعتين على النار. هنشوفه كده استوى كده خلاص. هو استوى. احنا منسيبوش يتهري قوي عشان برضو ميبقاش طعمه وحش. بننزله بيقطم كده وحلو عشان هننقعه في مية نضيفة وملح. كده خلاص هو استوى. انا طفيت عليه بوريهولكوا بس. خلاص كده استوى. هنصفيه بقى من المية الصفرة بتاعته دي ونحط له مية نضيفة. بصوا المية بتاعته صفرة ازاي. لازم نصفيه ونشطفه كويس من المية بتاعته دي. اهم حاجة نشطفه كويس عشان لما ننقعه في مية نضيفة ما يبقاش فيه المية المصفرة دي، بتدي مرارة في الترمس. هنفضل نشطفه كده تحت المية كويس. وما تنسيش بقى لما يعجبك الفيديو تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الحلوة اللي انا بعملها لكم. كده احنا شطفناه. هنجيب بقى طبق استانلس عندنا او ازاز لو موجود عندك. اهم حاجة ما يكونش ألمونيا عشان لما نحط له ملح مع المية ما تتغيرش، يبقى طعمه حلو. نحطه بقى في الطبق الستانلس بتاعنا، نحط له ميه كتير، نغطيه كده بالميه ونحط له معلقتين ملح كبار. نحيق الميه يعني زي حياء الرز كده اللي بنسويه على النار. يبقى الميه محيقه وحدقه سنه صغيره للي بيحبه يعني، عشان ايه ما يبقاش دلع وطعمه وحش. اللي بيحبه دلع عادي يحط له معلقتين ملح بس. اللي ما بيحبه محيق او حادق شويه يحط 3 معالق ملح. كده خلاص احنا قلبناه كويس بالملح. طبعا احنا هنسيبه في المية بتاعته دي، كل ما ناخد منه نسيبها فيه يعني نسيب الترمس فيها زي ما هو كده. هنا بقى احنا عملنا ترمس بقى. نحط ليمون وكمون وشطة اللي بيحب الشطة، والسادة دوت التاني للي بيحبوا سادة من غير حاجة خالص. يعني اللي بيحبوا بالدقة والليمون هيعملوا كده، واللي بيحبوا سادة هياكلوا سادة. ودي كانت وصفتنا النهاردة، وبألف هنا وشفا. يا رب تعجبكم وتجربوها وتقولي رأيكم، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة ووصفة جديدة. باي باي.